لماذا أرى كل النساء أنت، وأرى كل النساء فيك؟ وجهك مدني وجوارحي حبيسة فيك. صمت الدهر والآن أفطر على نواصي. أنا يا سيدتي أحب وجهك وضواحيه، شعرك وليالي، فمك القادم من دنيا السكر، صوتك الذي يحبه الكلام من طرف واحد، عيونك الحدائق، جفونك النمارق، أهداؤك الخوارق، خديك عوالم القبل. إني أحبك، أحب أي شيء أنت معه وأي شيء أنت فيه. حينما تكونين هنا أصبح طفلك الأصغر، ألهو بخصلات شعرك الأحمر، وأركض في فناء عيونك الأخضر. وحينما هنا لا تكوني أصبح عجوزا وأكبر، أتوكأ على ضعفي ولا أقدر، أقاوم سعال الشوق ولا أصبر. أنت في يديك عمري وبين أصابعك المؤشر، أكبر إن شئت وإن شئت أصغر. متن. أرش بعضا منك على كلماتي فتصبح عرائس تتبختر، تمطر بلاغة وتبكي عنبر. كل ما بيننا الآن بعض من حضورك الغائم، فأروح ألملم بقاياه من فوق المقاعد، من بين أصابع الشوارع، ومن فوق أشجار الحديقة التي سألتني بالأمس كيف لك أن تتركها تذهب أيها الأحمق. حتى الكنيسة التي كانت ترقص يوما في عرس أحدهم أوقفتني وفتشت جيوبي عن حلوى حضورك، فلم تجد غير مر الوداع الأخير. السيارة العجوز التي أجلستك فوقها فاخضر الوقود بداخلها أشجار صندل وكافور. القطة التي ألقيت لها ما تيسر من صوتك حتى شبعت الأرصفة عناقا لأصابع قدميك وجف في أحداقها دموع الانتظار. نوافذ البنايات وهي تطل على فراغ كفي منك الأزقة، حصى الشوارع النائم في جرح الأرصفة، الشرطي الذي أخذ قلبي مني رهانا مقبوضة حتى آتي بك دراهم معدودات. إني والقطة التي تأكل أطفالها حبا، وأنا أقدم قصائدي ندما، وجميعهم يحقنون شراييني القلبية بسم اللوم. لماذا تركتها والرحيل؟ ملحوظة. بالأمس منعني النهر أن أشرب منه، وقال لي وهو يخطف الري من حنجرتي لن تشرب مني إلا وهي معك. انتهت. الله.